السلام عليكم. في هذا الفيديو اللي غنشوف فيه اول درس ديال اللونغاج بايثون اللي هو بروميي بروغرام. يعني نشوف اول بروغرام في البايثون وندرسو. اول بروغرام في اي لونغاج تنديرو هو هاد هيلو وورد مشهورة، خلاص واحد الجملة تقولو بونجور لو موند باش نتست به البايثون اللونغاج. في البايثون عندنا تنكتبو ديريكتومون لي زانستركسيون، مكاينش شي حاجة قبل منها كندخل لونغاج بحال سي ولا سي شارب ولا جافا ولا هكداك. ديريكتومون لي زانستركسيون إلا قرنا مع الالغوريثميك تندخلو تنكتبو ديريكتومون داكشي كاين بين ديبي و فان. فهاد الانستركسيون هيلو وورد غادي نيكزيكوتيها وتعطينا الريزولتا اللي هو هيلو وورد. صافي. هاد لا فونكسيون تسمى فونكسيون برانت، تسمى ان فونكسيون. فونكسيون شنو هي؟ واحد البارتي دو كود. يعني كاين عندنا ان بارتي دو كود شنو غدير؟ اما غتعطينا برودوير ان ايفي، يعني غدير واحد ليفي مثلا تونفويي واحد التكست تيرمينال كيما درت لنا هاد لا فونكسيون برانت، ولا كريي ان فيشي يمكن كندير فونكسيون بور كريي دي فيشي، ولا ترسم لنا واحد ليماج ديسيني ان ايماج، ولا جوي ان سون مثلا ان فونكسيون باش تقرا لك واحد الموسيقى ولا هكذا. سيت اون فونكسيون. ولا الدور الاخر يقدر دير اللي هي ايفاليو اون او بليزيور فالور. بحال مثلا نبغي نحسبو لا راسين كاري، ندير واحد لو نومبر جدر مربع دير واحد الرقم، ولا لا لونغور دان تكست، مثلا بغيت نعرف شحال من حرف كاين في واحد التكست اكسيتيرا. ومن بعد غترد لنا هذيك الريزولتا اللي حسبات. هاد الفونكسيون، هاد لي فونكسيون يقدروا يديروا هادي ولا هادي ولا بجوج ولا غير وحده فيهم على حساب الفونكسيون. هاد لي فونكسيون منين تيجيو؟ يعني دو فيان لي فونكسيون دو بايثون؟ كاين لي فونكسيون اللي تيجيو من البايثون لوي-ميم، تسمى لي فونكسيون انتيغري ولا بلونغلي بويتين، بحال لا فونكسيون برانت يعني كاينه ديجا في البايثون. يمكن تجيبها من ان موديل واحد من مجموعة دي فونكسيون ولا مجموعة دي كلاس على حسب. من بعد تافونسي في البايثون وتعرفوا شنو يقدر يكون فيه. يمكن موديل مصيب واحد السيد فيه تيدير واحد الدبر تاخدو وتجبد منه واحد الفونكسيون تخدمها، ولا دي فونكسيون اللي غتكتبهم انت نت، يعني دي فونكسيون اكريت باغ لو بروغرامور. وهاد لي فونكسيون كاملين عندهم واحد القاسم مشترك هو لي زارغيومون. الارغيومون هما بحال ما هادي درت ليه هيلو وورد، يعني شنو تعطي بين لي بارونتيز. هاد لي زارغيومون سون un composant important de la fonction. Chaque fonction accepte un certain nombre d'arguments. كل فونكسيون تتقبل واحد النومبر دارغيومون. كاين اللي تتقبل واحد، كاين اللي تقبل جوج، كاين اللي تقبل ثلاثة، كاين اللي تقبل ربعة، كاين اللي تقبل ان نومبر فاريابل بحال لا فونكسيون برانت، يعني تقدر تقبل بزاف والنومبر يقدر يكون مختلف. بحال شفنا لا فونكسيون برانت اكسبت ان نومبر فاريابل دارغيومون، يقدر يكون زيرو ارغيومون مثلا في هاد الحالة، ارغيومون ما عندها حتى ارغيومون داخل. وعندنا في هاد الحالة 6 ديال زارغيومون، يعني نقدر تقبل واحد النومبر فاريابل دارغيومون. كاين دي فونكسيون اللي تيقبلو ان نومبر بريسي دارغيومون، يعني انا عطيتيه الا كان تيقبل جوج ولا واحد وعطيتيه اكثر من واحد ولا اقل من واحد ولا اقل من واحد غادي يعطيك ايرور. اشنو غيطرا نيكزيكوتو هاد لي بروغرام؟ خلاص هادو غادي يعطينا غير لي زافيشاج. خلاص البروغرام باش خدام انا هو سميتو جوبيتر، تيتانستالا مع اناكوندا اللي بغا يخدم به. يعني تانستالي اناكوندا من السيت ديال anaconda.com وتلونسي جوبيتر وتخدم بهاد الاخر بهاد ليديتور. اشنو qu'est-ce que se passe quand Python rencontre une invocation d'une fonction. invocation de fonction يعني تعيط لفونكسيون. يعني فاش نكتب فونكسيون، نكتب لي بارونتيز، نكتب لي زارغيومون ديالي وسط لي بارونتيز، يعني درت انفوكاسيون للفونكسيون، يعني عيطت لها. اشنو غيدير هو في هاد الحالة هادي؟ غادي يفيريفي واش هاد لو نو صحيح ولا غلط. مثلا درت هاد البرانت هادي وزدت ليها غلط، ما درتش حتى درت لها مثلا واحد الحرف، غادي يعطيني ايرور. غادي نمشيو في هاد الحالة الأولى أنا تشوف هاد لا فونكسيون واش إكزيست أو نو. في هاد الحالة قال لي أنا عندك ايرور هنا لو نو برانت is not definite، يعني راه ما مديفينيش هاد لو نو هذا نصحى. يعني فاش يلقى لو نو صحيح غتدوز
ليطاب سويفون لو نومبر دارغيومون. لو نومبر دارغيومون مثلا في هاد الحالة برانت ما نلقاوش فيها مشكلة أنها تستقبل نومبر دارغيومون فاريابل، وإن إلا كانت فونكسيون مثلا تقبل ارغيومون واحد وعطيتو جوج غيعطينا ايرور. من بعد اش غيدير؟ غادي يكيتي الكود ديال في هاد الكود هذا، وغادي يمشي فين كاينه برانت براسها في الكود ديال في البايثون، ويكزيكوتي لا فونكسيون، وشوف الا كانت عندها افي غديرو، الا كانت عندها الفال تيفاليو لا فالور غتيفاليوه. من بعد غادي يرجع للسطر اللي مورا فاش طرات لانفوكاسيون، يعني يمشي للسطر الثاني نفس القضية، غادي يقراها انفوكاسيون عاوتاني يدير نفس العملية، ومشي للسطر الثالث، مشي للسطر الرابع اكسيتيرا حتى يسالي البروغرام. بالنسبة كيل افي برودوي لا فونكسيون برانت، اشنو هو ليفي ديال لا فونكسيون برانت؟ اش دير؟ تاخد دي زارغيومون ديالها بحال لا فونكسيون برانت، لي كونفيرتير سي نيسيسير ان فورما ليزيبل باغ لو مان، يعني غتردو من التكست مثلا درت هنا فيرغول درت واحد الرقم 4 غتحولوا لي واحد الفورما اللي غيتافيشا. من بعد تونفوي الريزلتا البيريفيريك تسورتي بار ديفو هي الكونسول، يعني تافيش ليك في الكونسول ولا في التيرمينال الريزلتا ديال لا فونكسيون برانت، وهنا زدت ضربة دي بانت. الا لاحظنا هنا درت لي زارغيومون، ولي زارغيومون خاص يكونوا مفروقين بالفيرغول، وفاش افيشي افيشهم وبيناتهم اسباس، يعني تردوا البال هاد القضية الاسباس، لان هو تيزيد اسباس بار ديفو الاسباس بين لي زارغيومون فاش دير لافيشاج، كاين واحد الاسباس زد. كاين ارغيومون اكسبت لا فونكسيون برانت، يعني لا فونكسيون برانت خاص في هاد الحالة راه غدرس هذا كامل. لا فونكسيون برانت غير اكزومبل ديال باش نفهمو كيفاش يخدموا لي فونكسيون في اللونغاج بايثون. يمكن تقبل نابورت كي تيب دارغيومون دو دوني، يعني يقدر تقبل مثلا في هذه الحالة لي زونتي، واحد راه رقم عدد صحيح، يقدر تقبل عدد حقيقي بحال 3.0 اللي هو عدد حقيقي، يقدر تقبل ان تكست، ويقدر تقبل اون اكسبرسيون لوجيك، يعني فاريابل لوجيك. مثلا بحال هاد الحالة درت ليه 3 مثلا افيشهم بواحد واحد، نافيشي هذا غيعطينا واحد، نافيشي لو ريال غيعطينا 3.0، لأن هذا إلا زاد ديك الزيرو عرفها راه غيال، اللي مزادهاش راه عرفها اونتي. التكست خاص افيشي تكست، ومثلا في هاد الحالة واش 3 كبر من 5، هادي غتعطينا فالس. فالس هي فو، يعني يقدر تقبل نابورت كال تيب دارغيومون، وكل فونكسيون يقدر تقبل لك واحد تيب وتيب اخر ما تقبلوش على حسب شنو كاين الداخل ديالها، على حسب لي زانستركسيون دو كونترول اللي كاينين الداخل. بالنسبة لي زانستركسيون براسهم، انستركسيون واحد الكوموند تعطى في اللونغاج دو بروغراماسيون باش ديرو شي حاجة. يقدر نديرو اون سول انستركسيون باغ لين هي بار ديفولت تخدمو بزاف في البايثون، يعني تندير انستركسيون الاولى نرجع للسطر ندير انستركسيون الثانية في هاد الحالة ونكزيكوتي. يقدر في حالة أخرى ندير بليزيوغ انستركسيون باغ لين سور لا ميم لين، وين ندير نسيباريهم بلو بوان فيرغول، يعني ندير الانستركسيون رقم واحد هي هادي، وندير بوان فيرغول الانستركسيون رقم جوج، ونكزيكوتي غتعطينا نفس ليفي، يعني بحال مكتوبين في جوج سطور. كاينة يمكن تقسم نفس الانستركسيون سور بليزيوغ لين، شي مرة غير باش تافيش هداك الشي مزيان يقدر تقسم نفس الانستركسيون بليزيوغ لين. مثلا درت برانت ودرت لين 1 لين 2 لين 3 راه بحال مكتوبين في سطر واحد، غير بغيت نضم وصافي شي مرات نحتاجو نضمو مسائل، والناس تعطينا بحال كتبتها عادي. المهم هادو طرق كاملين راه مقبولين، يمكن تكتب لين باغ لين، يمكن تكتب في نفس اللانين وتفرقهم بالبوان فيرغول، ويمكن تكتب نفس الانستركسيون في بليزيوغ لين. غير هو ما يمكنش دير واحد القضية، هو مثلا عندو كاركتير تنشوفهم من بعد يمكن ديرها، ولكن في هاد الحالة ما يمكنش دير بحال هكدا، قد يقولك ايرور. تنشن دو كاركتير خاص تخليها مزدية، إلا بغيت ديرها في بلوزيغ لين خاص راه كاينة واحد ندير تريبل كوت في هاد الحالة 3 لي كوت، ونكتبها مثلا نحيد هادو، نكتب لين نديرو 1 1 1.1 1.2. في
في هاد الحالة بغيت نكتب نفس دوكا غادي في بليزيور خاص ندير 3 لي كوت ماشي غير وحدة، إما هاد الكوت إما غاديك السامبل اللي فيها غير وحدة. هنا غيقبلها لي البروغرام نفس القضية، وغادي يعتبر أنا خرجت السطر في هاد بين هاد وهذا. كاين شي حاجة سميتها كاركتير دي جابون. اشنو هو كاركتير دي جابون؟ هو الباك سلاش ولا اونتي سلاش. اونتي سلاش واحد الكاركتير إلا تلقى في الشين دو كاركتير تيقول لاشين الحرف اللي جاي من بعد هاد سلاش هذا عنده معنى مختلف. يعني لو كاركتير كي سوي لونتي سلاش ان سونس ديفيرون. اذا كان مثلا ان يعني غادي نرجع للسطر، مثلا في هاد الحالة درت لين ودرت اونتي سلاش ان، يعني غادي في لافيشاج غادي يافيش لي لين ورجع للسطر وكتب لي لين دو. غنشوفها هكذا كتب لي لين واني فاش تلقى اونتي سلاش ان يعني نيو لاين يعني نوفيل لين تيرجع للسطر. كاينه يعني نهضروا الطابيلوسيون هي 4 دي زيسباس. مثلا في هاد الحالة غادي يكتب اون ويدير طابيلوسيون ويدير طابيلوسيون ويدير دو ويدير طابيلوسيون ويدير 3. نمشي هنا ناكزيكوتي، عندي هنا طابيلوسيون بين هاد و دو طابيلوسيون، وبين هاد دو و 3 كاينه طابيلوسيون. كاينه بي هي باك سبيس ولا نمسح الكاركتير اللي قبل. إذا مشينا هنا نشوفو برانس 1 2 3 4 5 وين درت هنا اونتي سلاش بي، يعني هاد الحرف رقم 4 غيتمسح، يعني افيشي لي 1 2 3 5. إذا مشينا نافيشيو 1 2 3 5 4 علاش مشى؟ لأن هاد اونتي سلاش بي يعني باك سبيس غادي نمسح الكاركتر اللي قبل. كاين عندنا إذا درنا اونتي سلاش لي غيومي، يعني شي مرات نبغي نكتبو لي غيومي لداخل ديال لي غيومي. دابا إلا درت لي غيومي هنا وفي هاد السالة هنا وين دخلت لي غيومي لداخل غادي ما يقبلهاش البروغرام. مثلا درت بحال هكذا بالطريقة العادية غادي يعطينا ايرور. وين بغيت نقول ليه هادي راه غيومي دير لها اونتي سلاش قبل منها. اونتي سلاش يعني راه الكاركتر اللي جاي ما تعتبرش غيومي ديال شوندو كاركتر، مي الغيومي براسها. درت هنا غادي افيش ليا لو لونغاج بايثون والبايثون بين الغيومي. كاين عندنا نفس القضيه بالنسبه للغيومي سامبل اللي في الكوت العاديه. راه يمكن لي انا ندير شوندو كاركتر ما نكتبها بلي غيومي بديال الدوبل تسمى دوبل كوت ولا كوت سامبل واحد الكوت. يمكن نكتب هكذا وإني فاش نجي نكتب لداخل نفس القضية غادي يعتبرها راه ساليت هنا. لا، إلا بغيت نقول لي راه هادي غي غيومي سامبل ندير بحال نفس الهضرة باش يكتب لوغديناتور. بالنسبة لي زارغيومون ديال الفونكسيون كاينين اللي اسمو بوزيسيونيل. بوزيسيونيل يعني ديتيرميني بار سا بوزيسيون دو لانفوكاسيون دو فونكسيون. فاش درت لانفوكاسيون دو فونكسيون عيطت الفونكسيون درت لي زارغيومون هذا البوزيسيون ديالو الاولى الثاني الثالث الرابع الخامس، 4 لي زارغيومون ديالي بالترتيب. يعني هادو تسمى ارغيومون دو بوزيسيون، يعني راه هاد الاول هو الاول الثاني الثالث. بس نسد القوس هنا خاصنا نسد القوس ونكزيكوتي. هو عطانا الارغيومون الاول الثاني الثالث الرابع. كاين دي زارغيومون اللي تسمى موكلي ديتيرميني باغ ان موكلي، يعني تيكون هو ارغيومون وتنديرو ايكال السمية ديال هاد السمية تاع موكلي بحال سيباراتور ايكال لا فالور ديال هداك الارغيومون. بالنسبة لي زارغيومون موكلي خاص يجيو ديما مورا لي زارغيومون بوزيسيونيل. ميمكنلياش في هاد الحالة باش ندرسو هادي سيباراتور عندنا لا فونكسيون برانس عندها جوج ديال لي موكلي، اما سيب باش يسيباري لي زارغيومون باغ ديفو سيب هي ليسباس، وكاين اند يعني فاش نسالي اش من حرف باش غنسالي هاد لي زارغيومون بار ديفو تيرجع السطر. اذا مشينا هنا اكزيكوتي واش نعطينا بلاص ما يدير اسباس بين لي زارغيومون دار ليا هاد تريبل هادشي درت هنا. درت هنا 3 ديال تيري د الويتس وعاود دارهم لي هنا نفس القضيه. الا بدلتها مثلا درت نجمات درت مثلا هادو ونكزيكوتي غادي يعوضهم هنا. اشنو الان شنو هي فاش نسالي هاد لافيشاج دي زارغيومون اشنو غندير في الاخر؟
بار ديفو ملي ما درتش هاد اند هادي غادي يرجع ليا السطر. يعني في هاد الحالة قلت لي فاش تسالي دير نجمات عاد رجع افيشي لي هادي ودير لهم السيباراتور خلاص ديرهم وهذا. فاش نيكزيكوتي اش غيدير؟ غادي اكزيكوتي لا فونكسيون برانت الاولى هادي هي هاد لا لين، واني ما رجعش للسطر. قلت ليه ما ترجع دير نجمات ودوز للثانية. الثانية واقفة على رقم الأولى رقم الثانية رقم الثالث اكسترا. قلت ليه مثلا ارجع بار ديفو هاد ان ديالي شنو هي تكون فيها هاد اونتي سلاش ان. ما درتش ان تتولي تكون بحال ما هكذا. يعني غدير هكذا وترجع لاغيمون تمشي فاش نسالي لافيشاج ديال البرانت نسالي ب اونتي سلاش ان. يعني بحال درت هادي بحال ما درتهاش. الا ما حيدتها راه غتعطيني نفس الريزلطا. وإلا بغيت نقول ليه افيشي هذا في الاند ندير شي حاجة مثلا نديرو دولارات ونافيشي غيعطيني الدولارات بلاصة السيباراتور. إلا بغيت نقول ليه مثلا ما دير والو في السيباراتور ندير هنا بار ديفو السيباراتور تيكون هكذا اسباس. يعني تيكون اسباس بين هذا. بغيت مبغيتش داك الاسباس نحيدو ندير السيباراتور وندير لي غيومي خاويين. غادي يعطينا لي زارغيومون لاصقين بيناتهم. نشوفو exercice modifier le programme pour avoir la sortie suivante. بغينا عندنا البروغرام اللي فيه بروغرام essentiel n بايثون. بغينا نافيشو هادي بروغرامين 3 نجمات essentiel 3 نجمات n بايثون. اشنو غنديرو دابا؟ بغينا هادو يوليو السيباراتور ديالهم يتفرقوا بنجمات. يعني غنزيد هنا في الاخر السيباراتور ايكال 3 نجمات 1 2 3. وين قال لي فاش تسالي بغينا ما ترجعش للسطر ندير 3 نقاط هي لفة. يعني ندير هنا اند ايكال 3 بوان. فاش نيكزيكوتي عطاني نفس الريزلت اللي بغاو. يعني بروغرامين اسونسيال ان بيتون. ونكون هنا سالينا الدرس الاول اللي هو الاخر برومي بروغرام. يعني هذا درس سامبل ونتلاقاو في الدرس الاخر.